سلام خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. كيف ما كيبان لكم اخوتي، غادي نشارك معكم المشتريات ديالي من SHEIN او Shein كيف ما كيقولوا السمية ديالها. صراحة الله اول مرة غادي نبيدي منها، وكيف ما كيبان لكم راه ال paquet مازال مسدود. غادي نكتشفوا مع بعضياتنا واش فعلا عندهم الجودة كيف ما كيكتبوا الناس في الكومنتات ولا لا. غادي نبداو على بركة الله. اول حاجة اشنو خديت؟ اول حاجة غادي نبدا معكم البنات هي هذه غتكون جلابه. كنت بانت لي واحد الجلابه، غادي نخلي لكم تصويرتها هنا ولا هنا، المهم غادي نخليها لكم باش تشوفوها كيفاش دايرة في الشكل. صراحة الله الثوب مشاكرينو الناس بزاف في الكومونتيرات، وفعلا زوينة مقارنة مع الثمن باش دايرين ليها يمكن شي 22 اورو البنات. زوينة الثوب ديالها زوين. هانتوما البنات هادو القمايم ديالها، ما عرفتش مع الشعا واش كيبان لكم ولا لا. المهم هنايا مخدومة بالكحل البنات، فيها بحال الباندا بالكحل، واللون ديالها راه خضر ملكي. هانتوما البنات بغيت كنحاول باش نبينها لكم. هنا فيها الخياطة غير النص البنات، وفيها هاد الشوشه ها هي مجموعة بالبلاستيك كيف ما كيبان لكم. ها نتوما غادا حتى لتحت، وفيها فتيحات في الجناب. غادي نخلي لكم تصويرتها البنات باش تشوفوها كيفاش كتجي. صراحة الله الثوب ديالها زوين، شاكرينو بزاف ديال الناس، وقلت علاش لا. كنطلب من الله غير ما تكونش كتشرب وصافي. اما هي كيف ما كيبان لكم واسعة وزوينه. غادي نقيسها ونقول لكم واش جاتني هي هذيك ولا لا بالنسبة للعبار اللي عطيتهم. خديت هاد القويميجه البنات، الثوب واعر البنات ديال هاد الصيف نيت. البنات قويميجه طويلة مخططه بالكحل والبيض كيف ما كيبان لكم، كتجي 3 كار، كتجي غير هنا البنات، وحتى هي كتبان ليا عريضة وكتجي كلوش من التحت زوينة البنات. هانتوما ماشي مايسترو، ولكن بحال الصاله ديال المايسترو البنات. المايسترو كتكون مقزبه من القدام وطويلة من اللور. هذه البنات كلوش كاملة زوينة، عجبتني صراحة الله. داكشي اللي كاتبين لنا الناس في ال commentaire هو اللي دابا كنشوف فيه. زوينة هذه البنات، غادي نخلي لكم حتى هي التصويره ديالها باش تشوفوها. وخديت كذلك هاد الصنيديله، حتى الصنداله غزاله البنات. شوفوا صراحة داكشي كيف ما كيبان في التصويره. ها انتم البنات كيف ما كتبان في التصويره، كيف ما جاتني مباشرة. فيها اللوان، فيها الخضر الملكي، فيها الابيض، فيها ال pistache، المهم فيها بزاف ديال اللوان. ها نتوما زوينة عجباتني، خاصها غير تجي غدي. المهم كنظن هذه هي النمرة ديالي. خديت هذا الشكل ديال هاد الصنداله، وخديت كذلك صراحة الله ما كيديتش بزاف ديال الحوايج، غير قلت نجرب معاهم باش نشوف ال qualité واش فعلا زوين ولا لا، وديك الساعات غادي نعاود نبيدي ان شاء الله. خديت هاد الشكل، هاد الصنيديله، خديت هاد ال marron. الصراحة داكشي كيف ما كيبان البنات في التصويره. ها هي البنات حتى مباشرة، يعني زوينين. ها نتوما هادي كيف ما بانت لي في التصويره تماما. هادي حتى هي زوينة، ماشي ما زويناش، لكن هادي ما تخيلتهاش زعما غتكون هكا. هادو خفتهم يكونوا زعما، هادو البنات على فكرة راه غير بلاستيك ماشي حديد، يعني ما تخافيش منهم يتخسروا لك مع الوقت ولا شي حاجة، راه غير بلاستيك. زوينة. وخديت كذلك هاد الشكيل هذا، راه هو فيه الابيض وفيه الالوان البنات، فيه الكحل، المهم فيه بزاف ديال الالوان. انا خديت دابا غير باش نجرب وصافي. كذلك البنات خديت هادو ديال الماكياج كيف ما كيبان لكم، ما عرفت شحال فيها من وحده، المهم غتكون فيها شي 10. هانتوما البنات هذا راه دايرة غير شي اورو. المهم بالنسبة للصنيدلات البنات راهم ثمن مناسب، يمكن الا كان عقلي ينفعني. هذه البنات كانوا دايرين ليها 16 وخلاوها لي انا ب 13 على حساب البرومو، راكم عارفين فاش كتكونوا جامعين النقاط وهذا كينقصوا لكم البنات، ما كتاخذوش بنفس الثمن اللي كتكونوا اللي كيكونوا حاطين، فهمتوا؟ يعني شحال ما تقديتو كينقصوا لكم. تقديتو مثلا 40 اورو ولا 30 اورو كينقصوا لكم 10%، تقديتو اكثر كينقصوا لكم 15، وصلتوا ل 90 اورو اولا 80 اورو كينقصوا لكم 20%، وانتم غاديين البنات وراه مزيانه يعني. وعندهم صراحة الله ولات عندهم الجودة زوينة كيف ما كيقولوا الناس في الكومونتيرات. داكشي هو اللي لقيت، داكشي اللي شاكرينو الناس وكيقولوا عليه راه مزيان، داكشي هو اللي كاين البنات. وكذلك البنات خديت هاد الساعة، غير قلت نجرب وصافي، واخا ماشي شي ماركة ولكن المهم قلنا نجربو نشوفوهم واش فعلا في التصاور كيبانوا واعرين. وكيف الصراحة الله داكشي كيف ما كيبان في التصويره. ها نتوما البنات، ما يعني خصوصا هاد المكانة الا قلت لكم الثمن ديالها، ها نتوما ديال الرجال هذه راها من هنا دان. شوفوا البنات هذه راها دايرة غير 2 اورو. ها نتوما اختي انا ندير لكم باش تشوفوها كيفاش كتجي زوينة في اليد البنات. هذه غير قلت غير المهم قلت غير نشوف واش فعلا كيف ما كتبان في التصويره، راه غنخليكم التصويره ديالها. ها نتوما كتجي زوينة في اليد وراها غير رخيصة البنات، 2 اورو، خفيفة زوينة. كذلك خديت ساعة اخرى خديتها ليا انا، كاينين شي حوايج البنات ما خديتهم صراحة الله، حتى كنقرا الكومونتيرات ديال الناس، كاينين اللي كيشكروهم كيقولوا لك راه مزيانين، وكاينين الحوايج اللي كيقولوا لك راهم ما مزيانينش بلا ما تاخذوهم. يعني هذه باش زوينة شي. وفعلا الحوايج اللي لقيتهم شاكرينهم الصراحة، بحال الجلابه والقميجه وهاد الصنداله نيت شاكرينهم بزاف ديال الناس، وفعلا عجبوني انا فاش وصلوا لعندي راهم عجبوني. بالنسبة للساعة اللي خديت انا البنات، خديت هادي مع الشعر. ها نتوما اختي نديرها لكم في يدي، زوينة بالنسبة للمناسبات ولا بحال هكا تخرجي بها، كيجي معاها هاد ال bracelet بحال هكا. انا هاد الفيديو غير جربت بها البنات، مازال غادا ناخذ من عندهم صراحة الله عجبوني هاد الحويجات ديالهم. ما عرفتش هادشي واش كيتصدى ولا لا مع الوقت. الساعة بعدا جاتني هي هذيك البنات لاصقه كيف ما كيبان لكم، ما رديتش البال واش زعما دايرين العبارات ولا لا، غير لحقت وبيديت وصافي. ها نتوما هذه كيفاش كتجي زوينة الصراحة، وهذه راه غير رخيصة البنات، حتى هي يمكن شي 5 اورو ولا ما عرفت ما واصلاش. ها نتوما البنات كذلك غير باش نكمل المبلغ اللي وصلت ليه، خديت هذا المقيبط ديال الحديد، ما هذا يمكن داير شي اورو ولا ما واصلاش. زوين هذا البنات، مقيبط زوين ديال الحديد كما كيبان لكم. كاينين بزاف بالنسبة للبنيات الصغار. وخديت كذلك ساعة اخرى ونشوف حتى هي واش زوينة ولا لا. هذه البنات عجباتني، اللون ديالها زوين، كان كيحسب ليا غيكون داك الابيض اللي بحال اللي غادي للكحوله، وكان هذا لا البنات. هانتوما كيف ما كيبان لكم. وبالنسبة للمورو ديالها من الدجاجة ديالها بعدا كتبان غليظة زوينة البنات، هانتوما كيف ما كيبان لكم. والارقام ديالها راهم في اللون الازرق، زوينة البنات عجباتني. كيف ما بانت لي حتى هي في التصويره. وكذلك خديت مكانه في هذا اللون الاصفر، كيجيو مع هاد جوج ديال البراسليات. نشوف اللون ديالها ما عجبنيش، كيبان صفر صفر بزاف مشعشع راكا من بعيد. ها انتم اختي، ولكن زوينة في المنظر ديالها، تقريبا غتكون بحال هادي. ها انتم كتجي زوينة حتى هي البنات، حتى هي راه صغيرة يعني، هي هذيك البنات كتجي في اليد، كتجيش واسعة ولا كما قلت لكم البنات. ها انتم كتجي بهذا الشكل زوينة. المهم غير المناسبات وصافي، ماشي شي حاجة. المهم غير قلت انا غير نجرب وصافي. كيف ديال البراسليات هادو نخليهم غير لبنت اختي، كيبانوا ليا صغار، فيهم قليبات ومكتوبه فيهم هنا I love you، زوينين صافي. كانوا هادو هما المشتريات ديالي. خديت كذلك هنا ما عرفتش شنو خديت بصراحة، الله كاين شي حوايج ما عقلتش عليهم بحال هادو، ما عرفتش شنو هما. هذا البنات ديال الحجبان كيف ما كيبان لكم، لون marron foncé، ما عرفتش كيفاش كيطلع. هانتوما يعني اللون اللي بيديت هو اللي داير، ما عرفتش حتى نجربو واش نقول لكم واش مزيان ولا لا. خديت هذا البنات ايلاينر، شوفوا هذا اللي كيرسم البنات، بالنسبة للبنات اللي بحالي ما كيعرفوش يصايبوه، هذا البنات غير كتحطيه. هانتوما انا ندير لكم بحال هكا في يدي، هانتوما غير كتحطيه في القنت ديال العين كيرسم لك هذا كيرسم لك الايلاينر ديالك. الا ما كنتيش كتعرفي ليه، هذا من هاد كاينه هاد الجهة بحال هكا، وهذه الجهة الاخرى الا كنتي كتعرفي ترسمي به. ها انت اختي، ها نتوما دابا بان لكم مزيان الا بغيتي ترسمي به اولا. وفيه الجهة الاخرى الا ما كنتيش كتعرفي ليه، راه هو كيترسم لك فوق العين. واخر حاجة البنات، خديت هاد المكانة لولدي، ولدي الصغير، خديتها الاسلام، خوه عنده مكانه وكيبقى ندير ليه حاله على المكانة ديالو. وبانت لي هاد البنات راه دايرة غير شي اورو، دايرة غير شي اورو ديال الوليدات الصغار. ها نتوما بالنسبة للوليدات اللي ما يعرفوش يديروا الساعات بحال هكا، القياس ديال ولدين ديال عامين 3 سنين. ها نتوما كديري لها بحال هكا كيلبسها، كتجي زوينة البنات بهذا الشكل ديال هاد الميخي بحال هكا. كانوا هادو هما المشتريات ديال البنات، كنتمنى يعجبوكم وتخليو لي الاراء ديالكم في الكومونتيرات، حتى نتوما الا كنتو مجربين هذا المشتريات ديال شين، وتقولوا لي الراي ديالكم في المشتريات ديالي واش زوينين ولا لا. وحتى هنا غنكونوا وصلنا للنهاية ديال الفيديو. ونبغي نقول لك اختي الا كنتي اول مرة كتزوري القناة، ما تنسيش تضغطي على زر الاشتراك وتفعلي زر الجرس باش يوصلك كل ما هو جديد في قناتي. وحتى هنا نخليكم في امان الله الى فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم.